يمكنش يكونوا غاديين هما هكاك normal، ما يمكنش ما يمكنش. ولكن مشكورين رجال الامن اللي دخلوا اصحاب الدراجات، الامن هما غادي كيسايسوا معاهم حتى يوقفوا على خاطرهم، لانهم ما باغينش يوقفوا هاد الناس. شوف شوف طريق ال busway، ال busway كان غادي وجاي، اللي جاي شكل عليه خطر واللي غادي يشكل عليه خطر. هما كما كتشوفوا، تحية لرجال الامن اللي جاو في الوقت المناسب، ومع ذلك ما بغاوش. شوف شوف هما شوف ملي هربوا باتجاه المعاكس. شوف شوف الخطر اللي كيشكل، شوف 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 شوف. لا حول ولا قوة الا بالله. شوف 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 فين غادي، اتجاه المعاكس، كيشكلوا خطر هاد الناس. شوف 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 الطوموبيلات كيفاش كيهربوا. هادو ماشي normal، هادو سكرانين، هادو سكرانين سكرانين. الله يدير الشاول ديال الخير. كنتمناو ما يوقع حتى شي حاجة اللي السائقين اللي جايين في الطريق ديالهم، لان هذا غادي في اتجاه المعاكس. شوف كيشكل الخطر على الناس، السيارات ديالهم، كلشي. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم، لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. واش هادو عندهم شي عقل هادو ولا ما عندهمش؟ رجال الامن كيهضروا معاهم بكل اداب، وقف وقف، ما باغيش يوقف، ما باغينش يوقفوا هاد الناس. شوف كيشكلوا خطر. شوف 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 الناس جايين، الطريق مضيقه، اتجاه المعاكس. شوف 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 ها انت، شوف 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 الخطر اللي غيشكل على الطوموبيلات. شوف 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 الطوموبيلات اضطروا انهم ينقصوا السرعة. شوف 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 ها هو. تحية لهاد الدراجين هادو رجال الامن اللي غاديين باش يوقفوه هاد صاحب هاد العربة، هاد الكرويله اللي مخالق مشكل. شوف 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 هو دخل، هو دخل، دخل. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم، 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. أو باقي غادي يهرب، باقي غادي يهرب، باقي غادي يهرب هنا، باقي غادي يهرب هنا. ولكن رجال الأمن برافو عليهم، باقي تابعين. بس اخويا شوية، باقي متابعين رجال الامن. يشكل خطر هاد السيد، لا حول ولا قوة، باقي غادي يهرب. شوف باقي البوليس تابعينه وكيقول له وقف وقف من اجل السلامة ديالهم هما الاولين، ولكن هما ما شكلوا خطر على اللي غادي وعلى اللي جاي. شوف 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 سكرانين هادو، سكرانين.